في عدد جديد من صريح جدا. موضوعنا اليوم راح يخص معظم الأزواج الشخير، مرض تعاني منه الزوجات والأزواج أيضا. راح نسلط الضوء اليوم على المرأة ومعاناتها مع الزوج اللي شخر. ما نطولش عليكم، تابعوا معنا. مدام بصراحة، وش رايك في الراجل اللي يشخر في الليل؟ ماشي مليح. اللي يشخر الراجل في الليل ماشي مليح، يقلق في الليل. ما يزعجنيش باسكو انا تاني نشخر، يعني حاجه قليله ماشي بزاف. مي هو كي يشخر يقول لي نوضيني، عادي نوضي، كي نوضو ما يزعفش عليا. وكيفاش تتعاملي مع الزوج تاعك يعود يشخر في الليل؟ كي يشخر يبان جو لوي نعطي له ان كو هكذايا باه يفطن. انا نجيب له بمريض هذا وهكا والله. وانت يا تحملي ولا ما تحمليش؟ ما نحملش، ما نرقدش. انا ما يعجبنيش، انا على جالو طلقت هكذا. على جالو طلقتي؟ بيان سور. ما سيتيش تداويه تعملي له حل؟ ما عندوش دراهم نداوي. كاين اللي يحمل للشخير، كاين اللي ما يحملش الشخير. الله غالب عليه، لا ماشي غردو يعني كي يرقد يشخر. يشخر كاتاستروف. انت يا راجل كيشخر واش ديري كي يولي يشخر؟ ديرونجي يقول لك دفعيه هكذا يحبس له، وكي تدفعيه يحبس، لا يحبس شويه بصح يعاود يولي. وكي يعاود يديماري واش ديري؟ ما عندي من دير. ساعات واحد نيفون بوشي، ساعات عنده هنايا المغانق، عنده الكراجم ما يقدرش يتنفس يشخر بنيفو. وانت كيفاش تتعاملي معاه كي يعود هو يشخر؟ نورمال كي عادي، ما يقلقكش؟ ما يقلقني والو، انا في الشخير ولا في التقليب نورمال. انا حملش. كي يعود هو يشخر انت واش ديري؟ نحب نغطي روحي، نحب النوض، ما نقدرش نسمع هذاك الصوت. C'est pas agréable d'avoir un mari qui ronfle. Et puis à partir de là, il faut rechercher un petit peu toutes les pathologies médicales. Ça peut être l'obésité, l'hypertension, le diabète, toutes les maladies métaboliques. هي صافي كيما نقول الشيخ عند الراجل شويه واعره. واحد ما تكون تخدم في شغلها ولا تكون تعبانه في باش ترقد ويشخر، ماشي حاجه مليحه. فهمتي كيفاش؟ كان يشخر عليا بصح كنت نرقد قبل. باش يشخر عليك وينوضك واش ديري؟ باش برون مي زافير نروح للصالون نرقد في الصالون. الا كان عاد مريض ولا عنده بروبليم ولا لا غالب ما عندك ما ديري له. مي الا كان هكذا نقولوا عاده وطبيعه ما نحملش. انا اصلا كي نحب نرقد ما نحبش نحس، ما نحبش. Une autre tradition avant, يقول لك الراجل اللي يشخر. Bon, pour les petits enfants, il y a des régions où j'ai entendu, bon, j'ai parlé avec des gens, il y a des régions وين يديروا الطفله ولا الطفل الصغير كي يشخر يديروا له سباط عند راسه ما يزيدش يشخر. هذه من العادات والتقاليد. وانت تنزعجي منه كي كان يشخر عليك؟ بيان سور، حاجه ماشي واحد خدام الصباح نقعد انا مهلوكه للصباح. صباح هكذا ما جاياش. شويه un peu difficile, ça sera difficile pour avoir un homme qui ronfle beaucoup. Donc tu n'acceptes pas? Si tu l'aimes, oui, tu acceptes. Mais si tu l'aimes pas, mais tu peux pas accepter. Avec un homme avec un mariage traditionnel, non, un peu difficile. انا راجل اللي يشخر مريض. انا عندي بالنسبه ليا ما نقدرش ابك كل راجل يشخر نبدل نروح نبدل شمبره. ما نقدرش. مدام بصراحه واش رايك في الراجل اللي يشخر؟ غاب الراجل اللي يشخر مشكلة معاه. عندك راجل كيشخر انت؟ انا كي يكون عيان يشخر. واش ديري؟ نوض هيا سي لوغ دو بارتيغ او ترافاي. بون كل غدوه من داك جو لوي بارل، بالك نسقم له مخده، بالك كاين حوار ماشي طول طون زعما تدوسي ولا نو.
والمراه لو كان يرقد هو مع مراته طون تشخر سا روفيان او ميم. تقول سقم روحك، نقولوا بالعقل سقم روحك، بالك ماشي مسكين مخده، بالك ما تعرف تصرى واحد تصرى له وصحي لك كاش مزعف نبدل بلاصه هذيك ما كان تبدلي بلاصتك تروح تبدل بلاصه وين تروحي؟ شومبرا في الصالو ولا في الهول ولا في الكوزينه. انت تقلقي كي يشخر هو ولا باسكو يطير عليا النعاس، يطير عليا النوم، صافي نتقلق اوتوماتيكمون نوضو ما يزعفش. وكيفاش تتعاملي معاه؟ نوضو et puis j'évite, enfin نوضو نقولوا change de position peut-être, ça sera un peu mieux, l'oreiller, il y a plein de facteurs. يديرونجي نقول لك صح كي واحد يشخر يديرونجي. وانت يا راجل كيشخر في الليل؟ يشخر يموت على الشخير. دي فوا نقول جيب من الاخر المخده نحيلو المخده سي باغي سورتو كونت إلي فاتيغي. سا ديرونج بصح كاين شخير مش خير، كاين شخير اللي يجي ان بو دو وكاين شخير اللي يجي ان بو فور. الوغ كاين اللي كون بو سوبورتي وكاين اللي كون بو با سوبورتي. الا كاين عندي وين شمره وحده نروح نرقد نروح نبدل شمره وحده اخرى فيها والو. نخليه يربوزي يريح ومن بعد هذه هي. الميدسان يشوف لنا هذا الشخير فماك يعرف اسكو جايه مرض، اسكو هو يديرها بالعاني، اسكو باش يقلقني، ومن بعد فما حنا نشوفوا. يجيني باسكو تلحق هو كاين بعض الناس متعب وكاين بعض الاكسجين ما يطلعش للراس فوالا يعني. وانت كي يعود راجلك يشخرتي واش ديري؟ ولا غير من تعب ساعات نرقد ساعات نوضو من بعد يحبس من بعد يديماري. on a eu un décès ورقدنا ensemble toute la famille et ben بتقاده مش خير او مي فام ميم لي فام فوالا يا با كو لوم. راجل يشخر كي يكون عيان ما ديرونجيش؟ نو شويه. واش ديري كي يعود هو يشخر؟ اصبر. دونك ينرفيك شخر في الليل. وي ça tape dans le système nerveux. مشاهدينا كان هذا عددنا تاع نهار اليوم، وكانت هذه آراء المرأة الجزائرية ومعاناتها مع الزوج اللي يشخر. ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير وانتظرونا في العدد القادم والسلام.